طبعا اولا احنا بنرحب بيكم في مدينه نويبع السياحيه بجنوب سيناء، ودي فرصه مشاركتكم معانا في افتتاح الداون تاون في مدينه نويبع، اللي هو بيشمل 36 محل يخدم السياحه بصفه عامه، وبيخدم المجتمع في مدينه نويبع بصفه خاصه، لان المدينه كانت تفتقد الى تجمع لمحلات بالمتطلبات السياحية، واللي هي شهدت مؤخرا إقبال سياحي خاصة للسائحين، سواء اللي بيجوا على مدينة نويبع للإقامة المستديمة لمدة أسبوع مع رحلات سياحية، أو اللي هم عن طريق السياحة الدينية اللي بيبقوا قادمين من منطقة سانت كاترين وفي طريقهم إلى منفذ طابة للمغادرة، فبيتوقفوا في مدينة نويبع لليلة أو ليلتين، وبيحبوا يتقاضوا حاجاتهم السياحيه من المنطقه. ودي كانت من الحاجات اللي مش موجوده، وحرصنا احنا كشركه سينا للفنادق ونوادي الغوص ان احنا نطور قريه نويبع السياحيه اللي حضراتكم متواجدين فيها النهارده، لتكون اول سوق تجاري للسائحين في مدينه نويبع. اما بالنسبه للفندق اللي حضراتكم في خلفنا دلوقتي، ده فندق بدأ اعاده تجديده بالكامل من 2019، وطبعا كان بعديها مباشره كان في ازمه الكورونا، لكن استمرينا في عمليات التجديد الشامل لهذا الفندق، اللي هو كان طاقته الفندقيه 140 غرفه، وعملنا فيه تجديد شامل بالجميع الامكانيات بتاعه وفقا للمواصفات السياحيه والبيئيه ووزاره الصحه. والحمد لله ان احنا حاليا اصبحنا من قائمه اولى الفنادق بمنطقه نويبع السياحيه، وده شجعنا ان احنا نطور القريه بالكامل. مدينا الشاطئ اللي هو على مدار 1.5 كيلو، مدينا الى اكثر من منطقه ثانيه سبا ومناطق كلها وكامب بالحاجات البيئيه لايديولوج، ان هو يبقى للسائحين اللي تطلبوا في هذا التوقيت. وثم النهارده احنا عندنا خطه تطوير اخرى، زياده فندقيه 50 اوضه، لان في اقبال على المنطقه بشكل كبير جدا، ولازم نوفر لهم عدد من الغرف على مستوى اللي هو الجديد، اللي هم بيتطلب ليه غرف اكبر شويه، بيحتاجوا فيها اوض فاميلي عشان بيبقى في عائلات كتير بتيجي في المنطقه. المدينه اللي احنا موجودين فيها مدينه نويبع، طبعا المدينه ما فيش فيها عدد من الفنادق كبير، ولكن في الفتره الاخيره كل المستثمرين اللي هنا بيوضبوا الفنادق بتاعتهم عشان تكون ملتقى سياحي، لان في تطور ان شاء الله بعد سانت كاترين لما تخلص هتبقى في اقبال كبير جدا على هذه المنطقه.